Bon، السلام عليكم، كي راكم خوتي؟ لاباس؟ جينا نحيو الذكرى، نوري لكم هاد العفسه، كيما نقولوا حنايا حاجة moderne على اللي شفتوها من قبل، راك فاهم. Ça fait longtemps كي راهي عندي، بصح ما كانش كاينه l'occasion باش ن partager معاكم. ايا دوك نوريها لكم، تهلاو. ايا تهلاو، دوك نوريها لكم. كما راكم تشوفوا، هذا chargeur وهاي la machine. Donc تبلاصي par exemple ال chargeur تاعك normal، راك فاهم. هيا هنا كاين الطابع، هذه c'est une machine تاع تصنع الدخان، تصنع الدخان. شوف par exemple تشري هذا Marlboro، كما راكم تشوفوا Marlboro. Donc تشوف نفتحوا الباطا، voilà، دقيقة نشوف. Alors راك تشوف ال tabac، تبلاصي ال tabac تاعك هنايا في la machine هادي، très bien. هي وكاينه الباطا هادي ما تتباعش هكا، parce que هذا خلاص، هذا يعني Lucky Strike هذا، راني داير فيها les filtres، يعني عاودت في الفلتر، راني داير فيها الكوارا، الكوارا مخويين. شوف شوف كيفاش يتباع vide، راك تشوف، شوف ما فيه والو، vide. تبلاصيه في la machine هنايا، شوف كاين هنا واحد، تشوف كاين واحد ال cerceau. شوف هذا ال cerceau تهبطو، تبلاصي هاد القواده هنايا، غتشوف تكون تفيلمي وكي تكون voilà. Bon لازم هذا يدخل سوا القواده، très bien. شوف ومن بعد هنا عندك واحد القواده تاع ال réglage، كيما راكم تشوفوا première، deuxième، troisième، quatrième، يعني انه هنايا تريقل التزيار تاع الكارو، شحال زير الكارو. هادي les miettes اللي يطيحو هنايا تمسحهم هكا ولا راك فاهم، وهادي تدك بيها. شو دوك نوريكم العبسه، par exemple دوك هنايا تك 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 تك، facile. تسمى غير هاد الفيديو راني نوريكم تيجي طويلة، فاهم، هي ليه ليه même pas 10 secondes دير كارو. كاينه قفله هنا، شوف تابوي، شوف ودك يعني بيد وحده، شوف شوف الكارو وجد، شوف هذا كارو مش مزير، قريت في ال niveau 1، نديرو ال niveau 2 ونجيبو فيتر. يلا تشوف très bien، نديرو ال niveau 2. Voilà شوف هذا مزير على الاول، يتعمر على حبه.